Hola amigos, espero que estés bien y perfectos. Bon, بعد ما قريت la production écrite تاع chaque étudiant نتاع لو جروب نتاعي نتاع فيسبوك سارة ALE ومن بعد ما استقبلت أسئلة من عند العديد من التلاميذ، نشكركم بزاف على الثقة اللي عملتوها فيا واختاريتوني كأستاذة نتاعكم عبر الإنترنت. بون رفدت كالك زيدي على كل التلاميذ. بون راه كاين تلاميذ اللي يقراو نورمال وكاين تلاميذ تاع المراسله. بون انا اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم في هذا الفيديو، غادي نعطيكم واحد النصائح في ماده اللغه الاسبانيه باش يعني توجدوا راسكم حد الان. اول شيء اللي غادي تعملوه هذا لو موا وكيفاش تبقاو تحفظوا وتدرسوا اللغه الاسبانيه وباش تتعودوا عليها. بون ان شاء الله غادي نبدا لكم بالوحدات. ديروا في بالكم باللي امتحان شهاده البكالوريا الموضوع تاع الماده الاسبانيه ما غاديش يخرج على البرنامج نتاع هاد السنه. هاد السنه غادي تقراو 4 تاع الوحدات، 4 تاع الوحدات في كل فصل، صح؟ وكل وحده راها عندها موضوع معين، صح؟ اللي نتوما خصكم تتركزوا فيه. بالنسبه لهاد الوحدات، بون انا غادي نبدا لكم بالوحدات نتاع اللغه الاسبانيه، وغادي نعاود مور الوحدات غادي نتحدثوا على النحو، ومور النحو ان شاء الله غادي نتحدثوا على لا برودكسيون ايكريت. هادو هما 3 اشياء اللي غادي تركزوا عليهم هذه السنه، صح؟ نبداو بالوحدات. بون الوحدات، بون عندكم الوحده الاولى اللي غادي تقراوها هاد الشهر، هو الوحده تاع الامبيتو بيرسونال. الامبيتو بيرسونال الوسط الشخصي نتاع اي انسان، صح؟ في هذا الامبيتو بيرسونال راه عندكم بون نصوص في القراءة. كل يوم غادي الأستاذة تعطيكم نص تاع موضوع يخص هاد الوحدة، هاد لو تام. التلميذ وسمع عليه يعمل يشري كناش من الان، يعني من دركا شريو كناش. هذاك الكناش نتاعكم كي تكونوا تحضروا لا كلاس وتكون الاستاذه تعمل لكم قراءه، بون هي تعطيكم قراءه على موضوع معين، نتوما ماذا بكم في لا كومبرينسيون ايكريت تشاركوا معاها، واي حاجه تقولها ردوها بعين الاعتبار، واي كلمه تخص الامبيتو بيرسونال اكتبوه في الكناش تاعكم. باغ اكزومبل الا عطاتكم موضوع يهضر على الابلار دي ستادو انيمو، الحظ، بون راه كاين بزاف لي مو كلي على هاد الموضوع تاع الحظ. الوغ نتايا تكتب لا سيغنيفيكاسيون تاع شاك مون، شاك فراز ولا اي حاجه، وكتبوا الترجمه تاعها في الكناش. باغ اكزومبل تعطيكم موضوع على الريلاسيونيس فاميلياريس، واسم هي استاذه ريلاسيونيس فاميلياريس؟ هي العلاقات العائليه، يعني كيفاش تنجح العلاقات العائليه وكيفاش يعني الزوجين ينجحوا باش يكونوا عائله. بون هادو غادي كامل تدرسوهم نتوما، تكتبوا بداك الكناش وترفدوا افكار مع الاستاذه، رفدوا معها افكار باللغه الاسبانيه. علاش؟ هادوك الافكار يساعدوكم في لا برودكسيون ايكريت. علاش؟ باسكو لا برودكسيون ايكريت كل المواضيع اللي يطيحوا في الباك ما يخرجوش على الوحدات نتاع هذه السنه. باغ اكزومبل تعطيكم على لا بيرسوناليدا، شخصيه الانسان، هذه كذلك داخله في الامبيتو بيرسونال. تعطيكم على لا خوفنتود، الشباب، يعني تهضروا على الشباب ومغامرات الشباب، هادو كذلك داخلين في الامبيتو بيرسونال. بالنسبه للوحده الثانيه، الوحده الثانيه غادي تقراوها في الفصل الثاني ان شاء الله، غادي تدخلوا في الامبيتو ايدوكاتيفو، الوسط التربوي والدراسي. الوغ في هذه الوحده لي مون كلي تاعها، بون غادي تركز لكم الاستاذه على الموندو دي انسينيانتا، لو موند دونسينيومون، غادي تاكد لكم على الابرينديساج. شوفوا لي مون كلي اللي يخرجوا من هذه الوحده. عندكم الابرينديساج، لابرونتيساج، لوس idiomas, les langues, los idiomas extranjeros, les langues étrangères, sus ventajas, ايجابيات نتاع les langues étrangères. غادي تدخلوا في hablar de estudios, la importancia del estudio، اهميه الدراسه عند الانسان، la educación، الاخلاق، التربيه، كل هذه
داخله في الامبيتو ايدوكاتيفو. الفصل الثالث ان شاء الله غادي تدخلوا في الامبيتو سيانتيفيكو اي تكنولوجيكو، عالم ولا وسط العلمي والتكنولوجي. الوغ هنايا غادي الاستاذه تبازي لكم على نصوص نتاع الموبيل، نتاع لوس ميديوس دي كومونيكاسيون، الانترنت، لوس ميديوس ديجيتاليس، تهضر لكم على لي سيونتيفيك، على باستور، اينشتاين، تدخل لكم بزاف لا ارغومونطاسيون، وبين لاس بالابراس كلافيس، بين لي مو كلي اللي يدخلوا في هاد الامبيتو عندكم الديسارولو، التطور، البروغريسو، افانزار نوسترو بايس، تطور البلاد بالعلوم والتكنولوجيا. وعندكم الامبيتو لابورال. الامبيتو لابورال هي اخر وحده اللي غادي تقراوها مع مارس افريل، بون بها تبلعوا البرنامج تاع هاد السنه. الامبيتو لابورال يعني الوسط العملي، لابولار معناتها العملي. الوغ في الامبيتو لابولار راه عندكم لي مون كلي تاعها، عندكم تراباخو العمل، الامبليو. الوغ هنا ديروا في بالكم لي الامبليو هو السينونيم تاع تراباخو ولا السينونيم تاع لابور، صافدير العمل. تدخلوا في البارو لو شوماج، واسم راه داير الشوماج في هاد العالم. تدخلوا تهضروا على لاس امبريساس، لي زونتربريز انترناسيونال. تهضروا كذلك على الكوميرسيو، النيغوسيو، التجاره، لي زافير، لاس اكتيفيداديس. وكذلك تهضروا على كومو بيديرو نيمبليو، كيف اطلب عمل. بون هادو هما عندكم 4 وحدات غادي نعاودهم لكم. عندكم الامبيتو ايدوكاتيفو، الوسط. بون اولا الامبيتو بيرسونال، الوسط الشخصي. الامبيتو ايدوكاتيفو، الوسط الدراسي. الامبيتو سيانتيفيكو اي تكنولوجيكو، الوسط العلمي والتكنولوجي. وعندكم الامبيتو لابورال، الوسط المهني والعملي. ان شاء الله يكونوا واضحين هاد الوحدات، باش من الان من هذا الشهر هذاك الكناش تاكدوا على لي مون اللي يخرجوا من لسان الاستاذه. واي حاجه ما تفهموهاش قولوا للاستاذه واش معناتها هذيك الكلمه، باش تكتبوا السينونيم تاعها وتكتبوا الانتونيم تاعها وتكتبوا لا تراديكسيون تاعها اون عرب، باش تصيبوها، باش الحقيبه نتاع الكلمات ونتاع لا ريشيز دي مون تكون مملوءه، وباش في لا برودكسيون ايكريت ما تتلفوش، ما تقولوش باللي راه ناقصني لغه، راه ناقصني. لا، كلشي غادي تدرسوا هذه السنه. وبالنسبه لا كومبيتنسيا لينغويستيكا، النحو والقواعد في اللغه الاسبانيه راهم كذلك مهمين. الوغ في هذوك الوحدات اللي قلتهم لكم دروك، بون في شاك اونيتي غادي تقراو مجموعه من الدروس نحويه تخص تلك الوحده، صح؟ بار اكزومبل غادي تدرسوا ان شاء الله السار وستار، فوق تعمل السار الفيربو سار، فوق تعمل الفيربو استار في جمله. غادي تدرسوا البيريفراسيس تاع الخيرونديو. غادي تدرسوا الدرس نتاع الاوراسيون كونسيسيفا، صح؟ كونسيسيف. غادي تدخلوا كذلك في لا فوز باسيفا ولا فوز اكتيفا، صح؟ وغادي تقراو كذلك اوراسيون كونديسيونيل، بون لي فراس كونديسيونيل كيما الفرنسي وكيما لونجلي. بون اللي يعرف الفرنسي ويعرف لونجلي غادي تقراو كيف يعني القواعد ماشي مختلفه. وغادي تدرسوا كذلك الاوراسيون تيمبورال، بون لي فراس تمبورال. تقراو الاستيلو ديريكتو، الاستيلو انديريكتو، لي ستيل ديريكت، ستيل انديريكت، ولا امبيرسوناليدا. بون هذه مجموعه من الدروس اللي غادي تقراوها في لا كومبيتنسيا لينغويستيكا. اصدقائي الكرام، ديروا في بالكم بلي لا كومبيتنسيا لينغويستيكا الدروس نتاعها، يعني باغ اكزومبل اليوم الاستاذه عملت لكم اوراسيون كونديسيونال. انت ما تقدرش تفهم لي الدرس تاع الكونديسيونال بلا ما تعرف لا كونجوغيزون. الوغ دركا رحنا عادا كما قال اللبناني، رحنا عاد بكير، كي رحنا عاد بكير روح رفد لا كونجوغيزون تاعك وحفظها. بون لا كونجوغيزون راه عندكم 4 مودوس، صح؟ راه عندكم المودو انديكاتيفو، l'indicatif modo indicativo e sostiempos، l'indicatif ou les temps تاوعه. وعندنا المودو سوبرونتيفو e sostiempos، عندنا المودو انديكاتيفو، وعندنا الانفينيتيفو. الانفينيتيفو نعرفوه، صح؟
نخليوها على باسكو بالانفينيتيفو غادي تعمل به الخيرونديو، تعمل به البارتيسيبيو باسادو. بالنسبه للبريسنتي راني ديجا عملت دي فيديو هضرت على الانديكاتيفو. الانديكاتيفو راه عندها البريسنتي دي انديكاتيفو، راه عندها الفوتورو دي انديكاتيفو، راه عندها الامبيرفكتو دي انديكاتيفو، راه عندها الانديفينيدو دي انديكاتيفو، وعندها الكونديسيونال ولا البوتنسيال. بالنسبه للسوبرونتيفو راه عندها البريسنتي دي سوبرونتيفو، الامبيرفكتو دي سوبرونتيفو، راه عندها الفوتورو دي سوبرونتيفو. هادو اللي غادي تتعلموا لهم هذا العام. ديروا في بالكم يا اصدقائي من فضلكم الا راكم باغيين تديو النقطه مليحه في لا كومبيتنسيا لينغويستيكا في الباك، اكدوا على لا كونجوغيزون. وانا ان شاء الله راني نعمل لا كونجوغيزون في الجروب تاعي ال اي، راني كل خطره نعمل لكم ننشر دروس كتابيه نكتبهم، نطابيهم ونكتبهم ونديرهم في لو جروب تاعي، وانتوما واسم قواعد سهله تحفظوهم وتطبقوهم. اوكي. وبالنسبه لا برودكسيون سكريتا، لا برودكسيون سكريتا والتعبير الكتابي. التعبير الكتابي كما قلت لكم ما غاديش تخرجوا، ما غاديش يعني الامتحان تاع الباك يخرج لكم على الوحدات اللي غادي تتعلموها هاد السنه. بار اكزومبل قادر يعطيكم موضوع تهضروا على الموبيل، ولا يعطيكم موضوع تهضروا على البارو، ولا يعطيكم موضوع تهضروا على لا انسينيانسا. كل شيء هادو غادي تشوفوهم هاد العام. على بها قلت لكم من حد الان تعملوا كناش وتكتبوا كامل لي مون اللي تحتاجوهم باش تعملوا اون برودكسيون اكريت. صح. غادي نهضروا على، قبل ما نكمل الفيديو نهضروا على السوجي نتاع الباك. كيفاش هو السوجي تاع الباك؟ تابعوا معنا السوجي تاع الباك كيفاش غادي يطيح. السوجي تاع الباك غادي يعطيكم زوج تاع مواضيع، كل موضوع راه فيه نص. الوغ نتوما ديروا في بالكم باللي هذاك النص راه كاين تحته اسئله، نتوما غادي تحلوا هذوك الاسئله. بالنسبه لهذوك الاسئله راه عندكم ثلاثه نتاع ليطاب. راه عندكم لا كومبرينسيون اكريت، لا كومبرينسيون اسكريتا. لا كومبرينسيون اسكريتا تتطلب تقراي هذاك لو تكست تاعك، النص تاعك قرايه مليح وفهميه مليح، على خاطرش هذوك الاسئله تاع لا كومبرينسيون اسكريتا ما يخرجوش على موضوع النص اللي يعطيوه لك. كامل الاجوبه اللي غادي تجاوبيهم من النص، ما تخرجيش على النص. تابعي داك النص، فهميه مليح وجاوبي على حسب داك النص اللي عطاوه لك. بالنسبه للسينونيموس انتونيموس، كما قلت لك سينونيموس انتونيموس محد الان من هذا الشهر وانتي تعمري في الكناش تاعك باش تقدري تجاوبي على لي سينونيم وانتونيم. كذلك سوستانتيفوس واتريتيفوس محد الان. غادي الاستاذه ان شاء الله غادي تعلمكم درس تاع السوستانتيفو. كما الادب العربي راه كاين واحد الجدول يعطيوكم اسم الفعل، يعطيكم الفعل ويقول لكم اسم الفاعل واسم المفعول. في الاسبانيول كذلك راه غادي خطرات يطيحوا اسئله من هذا النوع، يعطيكم الفيربو سوستانتيفو اتريتيفو. تي واسم ديري في هذه الحاله غادي تقراو واحد الدرس سموه سوستانتيفو. بالنسبه للسوستانتيفو غادي كما قلت لك كل الافعال تحوليها الى سوستانتيفو. كيفاش تحوليها الى السوستانتيفو؟ كاين افعال اللي يجيوك ساهلين تقدري تحوليهم بوحدهم، كاين افعال اللي تتطلب الحفظ. لهذا قلت لك بداك الكناش تاعك كامل هاد النقاط الصغيره رفديهم بعين الاعتبار. صح. بار اكزومبل الفيربو ابريندر، يعطيوك فيربو ابريندر ابروندر ويقول لك عطيني السوستانتيفو تاعه. تي واسم هو السوستانتيفو تاعه الابرينديساجي، لابرونتيساج هو السوستانتيفو تاع الابريندر، والاتريتيفو تاعه هو الابرينديدو ولا الابرينديدا. هذه هي رفدوا هاد الامور بعين الاعتبار. ما تحقروش الاستاذ كي يكون يشرح في القسم اي حاجه تسالوها عليه. الحاجه اللي تسال للاستاذ تقول له استاذ واسم هو السوستانتيفو تاع هذا الفعل، تقول له استاذ واسم هو السينونيم تاع هذا الفعل ولا هذا الاسم، تقول له استاذي الكريم واسم هو معنى هذا الفعل باللغه العربيه. هادو هما الاسئله اللي تنطرح في القسم. ماذا بكم تطرحوا على الاستاذ هذه الامور وتكتبوها في الكناش تاعكم باش تصيبوها في الباك. هذه بالنسبه لا كومبرينسيون اسكريتا. بالنسبه لا كومبرينسيون لينغويستيكا هذه ليطاب الزوجه اللي تطيح في الامتحان تاع الباك تاعك. لا كومبرينسيون لينغويستيكا كما قلت لك راه عندكم دروس نحويه
نحويات تقراوها هاد العام، الكونديسيونال، كونسيسيفا، خيرونديو، الامبيراتيفو، لا كونجوغاسيون، هادو كامل يطيحوا في لا كومبرينسيون لينغويستيكا. الا ما تراجعليش مليح وما تطبقليش القواعد وما تعرفش القواعد نتاع لا كومبيتنسيا لينغويستيكا، ما غاديش تقدر تجاوب على لا كومبيتنسيا لينغويستيكا. بالنسبه لا برودكسيون اسكريتا، كما قلت لكم لا برودكسيون اسكريتا راه عندها علاقه بداك الكناش اللي عمرتو لي بدوك الكلمات باش تقدر تجاوب على لا كومبرينسيون اسكريتا. لا كومبرينسيون اسكريتا راه عندها يعني راه عندها موتشو ابلا. بون خليوها من بعد، غدوك واحد النهار نعمل لكم فيديو يخص لا كومبرينسيون اسكريتا، باسكو ديك الخطره كيبقاو يعطيوني التلاميذ لا برودكسيون اكريت نتاع هذاك المطلوب اللي عطيته لكم على الاميستا، كاين واحد الاخطاء، بصح هذوك الاخطاء انا ماذا بيا نزيد نخلي التلاميذ الاخرين يكتبوا لي، يزيدوا يكتبوا لي باش نرفد كل شيء ونعرف الاخطاء اللي ترتكبوهم باش نوضحوا لكم في الفيديو. سي بور سا نخلي لكم لا برودكسيون اكريت في حلقات اخرى. ان شاء الله تكون يعني الاشياء واضحه بالنسبه لكم، وان شاء الله تسمعوا هذا الفيديو وترفدوا الاشياء اللي قلتها هي عن والاشياء اللي غادي تساعدكم باش تقدروا تديوا المعدل في اللغه الاسبانيه. وحظ موفق لكل تلميذ، وان شاء الله ربي ينجحكم وتسهل عليكم الامور. ساره.